السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا هاي السيارة جوك 2013. ماذا لمبة الباور ستيرنج، والستيرنج جامد ما يتحرك. بعد الفحص تبين معانا ان الموتور مضروب، موتور الباور ستيرنج، والحين ركبنا الجديد. هاي قطعة جديدة واللمبة الحين طفت. الستيرنج صار طري، باقي عندنا بس التجميع وتكون الأمور كلها جاهزة إن شاء الله.